البارحة سالني صاحبي قال ابو لحية النسوان شلون يضبطن الملح مال الاكل؟ قلت له ولك عاباك الله، ولك ان رب الضابطات زلم مشوربه، زلم تنبتيه، صايرين عقايق ما يضبطن الملح مال الاكل. ولك هو شوف شواربه هامتنها وطبينه وعضلاته، وبالليل يتوسل بتوته عمرها 18 سنة، فدوه فتح الحظر، فدوه فدوه عسولتي، فدوه توتايتي، وهي تقول له ارنوبي، هو يقول لها دبدوبتي، وشوفه صاير طلمه ثالث. تريدها ما تضبط الاكل؟ ولك هي خربانة، تضبط الاكل وتضبط كل شيء. ان النسوان من يقدر عليه انت علي؟ يا يجي واحد ويقول انا نشيط وانا زلمة معدل وانا زلمة مهيل واقدر عليها واجرها من ذانها، بيناتنا العباس يسويك غراب البين، تخليك ما تندل دربك. شايف شي سوار يمنى يسرى، حنفية خربانة تسويك، تقدر عليها انت برجيل المطينه؟ زلم شوربة سحلتها سحل، دهر صاب كان وحق الرضا كود الله.